عايز تعرف ايه هيحصل لك بعد ما ماتك؟ اول حاجه جيرانك واصحابك واهلك وقرايبك هيفضلوا زعلانين يقولوا لا حول ولا قوه الا بالله. ايه ده مات امتى؟ ده انا كنت معاه امبارح، ده انا لسه مكلمه، ده انا. وتلاقي التليفونات عماله ترن وناس كتير جدا بتتصل على رقم تليفونك وبيتصلوا بقرايبك من الدرجه الاولى واللي انت كنت قاعد معاهم. ايه ده مات ازاي؟ ده ايه اللي جراله؟ ده ايه اللي حصل له ده؟ واول حاجه هتفقدها هي اسمك. يعني يوم ما هيكرموك هيقولوا ده المرحوم، هيقولوا الجثه ولا اي حاجه وكانك لم تكن. هيفضلوا مشغولين بيك بقى عشان يوصلوك بقى للمكان اللي انت المفروض اللي انت تروحه، وناس تعيط وناس تقول ازاي وناس مصدومه وناس متنحه وناس مش عارفه تتصرف خالص. وهتلاقي بوستات على الفيس نازله وصحابك بقى اللي كانوا بعيد عنك هيفتكروك ويبعتوا لك دعوه، وتلاقي بقى العزاء الالكتروني نازل وعاملين لك على طول منشن على الصفحه بتاعتك اللي انت اساسا ما بقتش موجود. بعد ما يوصلوك بقى للمكان بتاعك هيروحوا وهيتغدوا وهياكلوا وهيعيشوا حياتهم، وهيفضل اللي انت كنت محور حياتهم هم اللي متأثرين. هيفضلوا بقى كده شهر اتنين سنة، هيفضلوا لحد ما هيتعودوا. وهتلاقي الناس اللي حواليهم بيقولوا لهم ايه، خلاص بقى انتوا هتوقفوا حياتكم ولا ايه؟ ما هي فعلا الحياة اساسا مش هتقف، لان دي سنة الحياة. وهيبتدوا بقى ان هم يعيشوا حياتهم وكل حاجة هتتفضل سيرتك الكويسة. ناس هتفضل تقول ياه الله يرحمه، ده كان انسان طيب، كان انسان طيب القلب، وكان لسانه كده جميل، وعلاقته كانت بربنا كويسة جدا، وعلاقته كانت بالناس كده جميلة جدا، ما كانش ابدا بيرضى ان هو يزعل حد. وفي ناس تانية هتلاقي والعياذ بالله يقول لك لا ده كان غليظ القلب وغليظ اللسان، لا ده كان التعامل معاه صعب جدا، ده كان دايما بيختار ان هو يهاجم، ده كان دايما كانت علاقته بناس مش كويسه ابدا، ده كان دايما بيقول انا بس نفسي نفسي نفسي. اختار بنفسك، انت عايز الناس تتكلم عليك بعد ما ماتك ازاي؟ مش هينفعك حاجه ولا ينفعك اصل انا كنت البرنسيس كذا، اصل كنت بس احنا بقى سبحان الله بننسى مع الوقت، حتى الناس اللي حواليك بينسوا. انت ذات نفسك لو كان وراك حبايبك، عندك حبايبك وعندك ناس كتير جدا فقدتهم، بيجي لك وقت وخلاص بتعيش بقى حياتك وبتلاقي نفسك ان انت نسيت. وبنحتاج دايما اللي يذكرنا، عشان كده احنا بنقول يا رب يعني نسأل ربنا سبحانه وتعالى حسن الخاتمة. غير حياتك وخليك بسمة حب.